السلام عليكم. السلام حبيبي. قواك الله اخوي، للمعقل. للمعقل، تأمر. الله يوفقك. فدوى روح لك الله. رحم الله والديك، ايش قد؟ 3000. يلا بخدمتك. خدمتك. يا الله، اللهم صل على محمد وال محمد، قواك الله. بعد عينك طيب. شلونك؟ الله يحفظك، رايح على مو السيارة للمعقل. المعقل، رايح على السيارة؟ أه، تعرف بالسيارات لو ما تعرف؟ لا، ان شاء الله اعرف. تعرف؟ اي، ان شاء الله. يا الله، الحمد لله. اريدك تقلبها لي لان اول سيارة اريد اجنيها وكل شيء ما اعرف بالسيارات. تأمر. انا شفتها على الفيس فما اعرف بيهن. صار. اي، الله يوفقك. خدمتك. فخاف يقفصوني لو هاي بحالك هذه فلوسي، خلينا جو الكشن، لا يشوفون عندنا فلوس وهذا ويقفصون. اي والله فدوه. تأمر. رحم ما يصير الله. خاطرك الا طيب. الله يوفقك، بس اريدك تقلبها وعودت.